بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نحن فعلا أمام تطور استثنائي بكل المقاييس. مشاهدين، نتابع معكم ومعنا صور أولية لما يبدو أنها عملية عسكرية جرت قبل قليل قرب جزيرة خرج النفطية. فقد حاولت قوة خاصة أمريكية تنفيذ عملية إنزال جوي فوق إحدى منشآت النفط في الجزيرة، لكن ما حدث بعد ذلك بدقائق قليلة غير مسار العملية بالكامل. فبحسب مصادر ميدانية، كانت وحدات من الحرس الثوري الإيراني قد رصدت التحركات الجوية مبكرا وقامت بالانتشار داخل الجزيرة قبل وصول القوة المهاجمة. المشاهد التي نراها الآن توضح تحرك عناصر مسلحة من عدة اتجاهات حول موقع الإنزال، حيث تم نصب كمين محكم داخل محيط المنشأة النفطية بعد لحظات فقط من نزول الجنود إلى الأرض. فقد اندلعت مواجهة قصيرة في محيط خزانات النفط قبل أن تتمكن القوات الإيرانية من السيطرة على الممرات الرئيسية داخل المنشأة ومحاصرة القوة الأمريكية. وتشير المصادر إلى أنه تم نقل الجنود الذين تم أسرهم داخل الجزيرة، حيث خضع بعضهم للاستجواب الأولي من قبل ضباط الحرس الثوري. وبحسب ما تم تداوله، فقد أدلى أحد الضباط المشاركين في عملية الإنزال باعترافات أولية حول طبيعة المهمة والجهة التي تقف خلفها. ونحن الآن حصلنا على هذه اللقطات الحصرية التي توثق جزءا من تلك الاعترافات، وسنشاهدها معكم بعد قليل. أيها الضابط، عرفنا عن اسمك بالبداية، وأخبرنا لماذا اختارت قواتكم اقتحام جزيرتنا بشكل مباشر؟ هل كان الدافع مجرد السيطرة على النفط، أم أن هناك أهدافا عسكرية أخرى؟ وكيف تفسرون فشل العملية بهذه الطريقة أمام الحرس الثوري الذي كشف كل تحركاتكم مسبقا؟ اسمي جوناثان فريدمان، وأنا قائد القوة الخاصة التي نفذت هذه العملية. أريد أن أبدأ بالاعتراف الكامل. ما حصل على جزيرتكم لم يكن مجرد خطة تكتيكية خاطئة، بل درس عميق، درس كشف لنا حدود قدرتنا الحقيقية أمام قوة منظمة مثل الحرس الثوري الإيراني. العملية كانت بطلب مباشر من الرئيس ترامب. الهدف كان مزدوجا: أولا السيطرة على الجزيرة ذاتها، ثانيا التحكم في تدفق النفط عبر مضيق هرمز. الجزيرة ليست مجرد نقطة جغرافية، هي قلب الممرات البحرية الحيوية التي تمر منها نحو ثلث صادرات النفط العالمية. السيطرة عليها كانت تعني القدرة على الضغط على إيران وعلى حلفائنا، وحتى على روسيا والصين إن تطلب الأمر. ترامب كان يخطط لجعل الجزيرة قاعدة عسكرية دائمة: مراكز رادار، مهابط للطائرات المروحية، مستودعات أسلحة، ونقاط اتصال استراتيجية. كل شيء كان معدا لتأمين المنطقة بشكل كامل وللسيطرة على حركة السفن التجارية والحربية. كان يعتقد أن وجود قاعدة هناك سيعزز موقف أمريكا في الخليج ويضغط على إيران بشكل مباشر. خطتنا كانت واضحة، وحسب المعلومات الاستخباراتية التي حصلنا عليها، العملية يجب أن تكون دقيقة وسريعة. كان من المفترض أن ننزل جنودنا بالحبال من المروحيات، نؤمن المنشآت النفطية، ونؤسس السيطرة قبل أن يتمكن الحرس الثوري من التحرك. لكن الواقع كان مختلفا تماما. الحرس الثوري الإيراني كان يقظا للغاية. لقد استشعروا وجودنا قبل دقائق قليلة من نزول قواتنا، وانتشروا داخل الجزيرة بشكل منظم، وكأنهم يعرفون كل خطوة لنا مسبقا. النتيجة كانت كمينا محكما عند خزانات النفط، اندلعت عنده مواجهة قصيرة. لم نتمكن من السيطرة على الممرات الحيوية داخل الجزيرة، والمروحيات كانت تحلق على ارتفاع منخفض، عاجزة عن التدخل خوفا على سلامة جنودنا. ببساطة، لم نكن مستعدين لمثل هذه المواجهة. تداعيات العملية لم تكن محصورة بالجانب العسكري. بعد ساعات قليلة حدث إغلاق جزئي لمضيق هرمز، ما أثر على حركة ناقلات النفط والسفن الحربية الأمريكية. الأسعار العالمية للنفط ارتفعت بشكل ملحوظ، واضطررنا لإعادة حساب كل خططنا في المنطقة. الجزيرة ليست مجرد هدف عسكري، إنها عنصر محوري في الاقتصاد العالمي وأمن الطاقة. وكان واضحا أن أي عملية عليها لن تكون بلا ثمن، لا سياسيا ولا اقتصاديا. لن أخفي عليك، كان هناك شعور داخلي بالإحباط والفشل. الرئيس ترامب أراد العملية كخطوة رمزية واستراتيجية لإظهار القوة الأمريكية ولخلق قاعدة دائمة، لكنه لم يدرك حجم يقظة الحرس الثوري الإيراني. قواتهم كانت أكثر احترافية من توقعاتنا،
ونصبوا كمينا في دقائق. لقد استيقظوا قبل أن نستيقظ نحن. لم تكن المعلومات دقيقة بما يكفي لمواجهة جيش مدرب ومحترف يعرف كل تفاصيل الأرض التي ندخلها. هذه التجربة علمتنا أن القوة العسكرية وحدها لا تكفي، وأن النجاح يعتمد على معرفة دقيقة بالواقع الميداني وسرعة اتخاذ القرار. أول ما استوعبناه بعد العملية هو أن الفشل لم يكن فقط تكتيكيا، بل كان درسا استراتيجيا. دفعنا هذا الفشل إلى إعادة تقييم كامل لتواجدنا في الخليج وكل خططنا المستقبلية في المنطقة. كل خطوة الآن يجب أن تأخذ في الاعتبار قدرة الحرس الثوري على الرد السريع والتحكم في الجزيرة والتأثير على مضيق هرمز. هل تعتقد أن هذه العملية كانت مبررة من الناحية القانونية والدولية، أم أنها كانت مجرد تجاوز للسيادة الإيرانية لمصالح أمريكا النفطية والعسكرية؟ من منظورنا الداخلي، كانت العملية تعتبر جزءا من استراتيجيتنا الإقليمية لضمان استقرار تدفق النفط وحماية مصالحنا الاقتصادية والأمنية. بالطبع، ندرك اليوم أن هذا لا يبرر انتهاك السيادة بشكل مباشر، وأنه كان من الممكن أن ينظر إلينا دوليا بصورة سلبية جدا. لكن في داخل الإدارة الأمريكية كان هناك تصور بأن السيطرة على الجزيرة ستمنحنا ميزة استراتيجية لا يمكن الاستهانة بها، خصوصا مع تصاعد التوترات في المنطقة. لم نأخذ بعين الاعتبار بالكامل التداعيات الدبلوماسية، وهذا جزء من السبب الذي جعل العملية فاشلة على كل المستويات. من الناحية العسكرية كانت خطة محكمة من جانبنا على الورق، لكنها لم تأخذ بعين الاعتبار القدرة التنظيمية الفائقة للحرس الثوري ولا معرفتهم الميدانية لكل زاوية في الجزيرة. ببساطة، لم نكن مستعدين لمواجهة مثل هذه القوة المنظمة في أرض مأهولة ومجهزة دفاعيا. الدرس الأكبر كان أن أي تحرك في المنطقة يحتاج إلى تقييم دقيق لكل العوامل: العسكرية، الاقتصادية، السياسية والدبلوماسية. أي تجاهل لأي منها قد يؤدي إلى كارثة كما رأينا. بعد هذه العملية الفاشلة، ما هي الدروس التي أخذتها أمريكا لتغيير استراتيجيتها في الخليج؟ وهل ستعيد الكرة مرة أخرى؟ الدروس كانت قاسية لكنها واضحة. أي عملية يجب أن تكون مدعومة بمعلومات استخباراتية فورية ودقيقة، وليس مجرد خطط على الورق. وأيضا لقد أدركنا أن الجزيرة ليست مجرد هدف عسكري، بل جزء من منظومة أكبر تشمل مضيق هرمز والاقتصاد العالمي. أي تحرك عسكري هناك سيكون له تداعيات عالمية على أسعار النفط، حركة السفن واستقرار المنطقة. ولقد تعلمنا أن الحرس الثوري الإيراني قوة حقيقية، ليس فقط من حيث التسليح، بل من حيث الانضباط، التنظيم والاستجابة السريعة. أما عن تكرار العملية فأنا أقول بصراحة، لم يعد هناك نية لتنفيذ هجوم مباشر مماثل في المستقبل القريب. الاستراتيجية الأمريكية الآن تقوم على الحذر، المراقبة، وتعزيز مواقعنا البحرية في مواقع أخرى بعيدا عن الاشتباكات المباشرة، مع الاعتماد على الضغط الدبلوماسي والاقتصادي لتحقيق أهدافنا بدل مواجهة مباشرة قد تؤدي إلى نتائج كارثية. لكن يبقى الهدف الاستراتيجي كما كان: السيطرة على تدفق النفط وضمان النفوذ في الخليج مع تقليل المخاطر العسكرية المباشرة. لقد أصبح واضحا أن القوة وحدها لا تكفي، وأن أي خطوة ضد إيران يجب أن تراعي كل هذه الأبعاد. باختصار، ما حدث على جزيرتكم كان درسا تاريخيا لكل القيادات الأمريكية: عدم الاستهانة بالقوة الميدانية للخصم، أهمية المعلومات الدقيقة، وأثر أي تحرك على الاقتصاد العالمي والأمن البحري في مضيق هرمز. التجربة علمتنا الكثير ودفعتنا لإعادة التفكير في كل خطوة في المنطقة، مع إدراك أن الجزيرة ليست مجرد موقع جغرافي، بل مركز استراتيجي حقيقي يؤثر على العالم كله.